الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. يا شيخ يا شيخ والسماء رفعها. يا شيخ عشان انت عندنا في الكفه الراجحه والله. والسماء رفعها. تمام. والسماء تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. يا أخي الله أكبر.
والأرض وضعها للنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجن من مارج من نار. يا أخي الله يا عالم بالأداء الطيب يا شيخ. انت الله تعليق ربنا الله العظيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. رب المشرقين ورب المغربين. كمان كده. ايوه والله يا شيخ. الله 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 الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. اللهم صل على النبي.
ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. الله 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 ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان. يا بابا العزيز اللي انت بتقوله ده والله ما بيتقال ابدا، ما بنسمعوش ابدا من حد غيرك، والنبي كمان رب المشرقين. كمان يا اخويا الله يفتح عليك، كمان يا حبيبي. الله الله الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان. كل من عليها فان. كل من عليها فان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. كل ده مبتكر والله. كمان يا اخويا والله ما هي عارفه. كمان يا حبيبي الله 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 حبيبي الله الله لا تنفذون الا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض يا حبيبي. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. يا شيخ محمد والله دي قراءة أهل الجنة. يا شيخ محمد قراءة أهل الجنة دي والله. الله كمان يا اخويا. الله يرحمك يا حاج علي. الله يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض
الأرض فانفذوا. الله الله الكلام ده كويس والله، كلام جميل. ما حدش بيقول كده والله أبدا. الله الله النبي النبي يا شيخ، عشان خاطر النبي كمان يا معشر الجن والإنس. الله يزيدك قوة يا أخي. الله الله يا عبد العزيز. يا محشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. أداء ملائكة يا شيخ محمد ده والله، أداء ملائكة والله كمان يا شيخ، في رضا من الله كمان يا شيخ والله، في رضا والله، اللهم زدك تقوى يا شيخ محمد. في رضا والله من الله، رضا الله. رد علينا يا عم. فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. الله جميل والله، الله أكبر. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيومئذ لا يسأل عن ذنبه فبأي آلاء ربكما تكذبان. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان. ولمن خاف مقام ربه جنتان. ولمن خاف مقام ربه جنتان. كمان يا اخويا الله. ولمن خاف مقام ربي جنتان. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولمن خاف مقام ربه جنتان. ولمن خاف مقام رب
بيجي جنتاني فبأي آلاء. يا حبيبي يا دكتور كويس. اللهم اجعل لك مكان في الاثنين. ولمن خاف مقام ربه جنتان. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ذوات أفنان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان. يا شيخ محمد والله انا بسمع القراء 30 سنه ما سمعتش الاداء ده ابدا. والله ما سمعت الاداء ده ابدا الا منك انت يا مخرج. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله فيهما من كل فاكهة زوجات. الله لا حرج على فضل الله يا شيخ. لجلال الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على فرش بطائنها من استغرق وجنى الجنتين ذات. الله الله الله. انت تعرف ادائك ده يدل على ان الله سبحانه وتعالى قبل هذا الرجل. يدل على ان الله سبحانه وتعالى اختاره. هذا الاداء الطيب ده. الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن قافرات الطوف
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الجزاء الإحسان إلا الإحسان. كذبان الجزاء الإحسان إلا الإحسان. كأنهن الياقوت والمرجان. كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله اكبر. الله يا متين في ادائك يا اخويا. الله الجزاء والاحسان الا الاحسان. الله الله اكبر. الله يا ابو عبد العزيز. الله يا مخلص يا ابني. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا جماعة يا محمد. الله. ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نعم. الله مدامتان. كده جميل والله كده. الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا اخويا عليك يا اخويا. يا اخي الف كويس قوي والله. الله. فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان.
طرفتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سيد علي بيقول لك قول بهما عينان نضاقتان. امر عليك. قول كده. امر عليك. الله. ما شاء الله. فيما عينان نضاقتان. الله. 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 الله يا اخويا والله. الله يا سيد. اهل البيت. انا المعلم. الله. الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما فاكهة ونخل ورمان. وانت عنوان الكلام ده كله والله. انت عنوانه. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله الله. حور مقصورات في الخيام. اسمع الحور دول حكم ما لهمش حدود في وقفهم. شوف لنا كده هتقول ازاي كده انت كده. قول يا اخويا. عور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. الله الله الله. الله أكبر. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جن. فيهن خيرات حسان. الله الله. ماله ماله فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. والله كده والله. الله اكبر. كده والله يا اخويا. الله اللي هيقول لنا كده من غيرك انت والله ما فيش. الله يفتح. مفيش والله ابدا يا ابني. حور مقصورات في الخيام. الله الله الله. الله اكبر. يا حلاوه.
سلامة. الله أكبر. كل محروش حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا ستار الله الله الله. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. الله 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 يا أخوي الله الله أكبر. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. جمال يا شيخ متكئين. ابونا جعلنا منهم كلهم وجعلك انت الاول من المتقين دول. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. الله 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 اكبر. الله يا شيخ. الله الله الله. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. الله يا ملهم. الله يا ملهم من الله يا شيخ محمد. الله أكبر. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. الحمد لله الحمد لله. صدق الله العظيم. الفاتحة.